السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، أحبابي وأخوتي ومتتبعين، مرحبا بكم. الجزء الخامس من الدرس الثاني. دونك وصلنا في الجزء الرابع، انتهينا في التزاوج ما بين بلون دومينون بورتeur بلون ريسيسيف avec بلون ريسيسيف héréditaire de jaune et de blanc. اليوم ان شاء الله غادي نطرقوا الموضوع الثاني اللي هو الجزء الخامس من الدرس الثاني اللي هو بلون دومينو تزاوج رقم 11. دونك تزاوج رقم 11 اللي هو نبدأ على بركة الله. تزاوج رقم 11 بلون دومينو بورتeur بلون ريسيسيف اكس. هذا التزاوج رقم 11 مع جون بورتeur بلون ريسيسيف. هادو التزاوج راني ندير لكم كاع الانواع تاع التزاوج. من بعد غادي ندير حلقه خاصه، جزء خاص باش نوريكم التزاوج الصحيح. دونك بلون دومينو بورتeur بلون ريسيسيف مع جون بورتeur بلون دومينو اللي هي النتيجه هكذا: جي بلس بي ال plus BL X G plus BL plus BL. دونك تعطينا هنا النتيجة. دائما نقسموا هاد الجينات، نقسموهم ندير الأولى مع الأولى. عطاتنا هاد الجينة مع هاد الجينة، هادي مع هادي. دونك BL plus BL plus. نعاودو هاد دونك الزوجة الثاني جي بلس بي ال بلس هذه مع هذه اللي هي جي بلس بي ال. تنقلوا الثانية، الجينة الثانية بي ال مع الأولى اللي هي جي بلس بي ال بلس هذه مع هذه. نروحوا لهذه مع هذه الثالثة اللي هي بي ال جي بلس بي ال. خلاصة القول هي أعطتنا هنا جون، هذا ستان جون بورتeur بلون ريسيسيف، هذا بلون دومينو بورتeur بلون ريسيسيف، وهذا دونك هذا سي blanc récessif héréditaire jaune et blanc dominant. هذا التزاوج الأول. هذه دروك هذا التزاوج الأول رقم واحد تاع التزاوج رقم 11 اللي فيها الحالة الأولى، وفيها ثاني حالة واحدة أخرى اللي هي رانا تكلمنا عليها رقم 2 اللي هي البي ال. هذه تتخالف مع تقدر تبدل الاماكن مع الجي بلس. هنا راهي جي بلس بي ال تقدر تولي بي ال بلس مع جي بلس بي ال. هذا بلون دومينو بورتeur بلون ريسيسيف. مع هذه تقعد كما هي باسكو الجينه تبدل ولا كاع ما تبدلش لا ميم شوز. هذه تولي هنا ولا تولي هنا. هنا بي ال دونك بي ال بلس. نقسمو كذلك الاولى مع الاولى تعطينا بي ال بلس مع جي بلس بي ال بلس. تعاود الاولى مع الثانيه اللي هي بي ال بلس مع الجي بلس بي ال. نعاودو الثانية مع الأولى جي بلس بي ال جي بلس دونك بي ال بلس، والثانية مع الثانية اللي هي جي بلس بي ال جي بلس بي ال. دونك خلاصة القول هنا عطاتنا كناري بلون دومينو. خلاصة ثانيا عطاتنا
blanc dominant porteur blanc récessif. هنا عطاتنا jaune porteur blanc récessif. وهنا عطاتنا jaune عفوا blanc récessif, blanc récessif héréditaire jaune. دونك هذا التزاوج رقم 2. صاي فهمتوا الخلاصه. دونك هيا ان شاء الله راهي باينه. بون هذا التزاوج رقم 11. هنا دونك باش نعرفوا الخلاصه شحال، خاطر البلون دومينو عطاتنا هنا وهنا. دونك بلون دومينو 1 sur 4. جون بورتير بلون ريسيسيف عطاتنا وحده هنا وحده هنا. دونك هنا 1 sur 4. جون دونك جون 1 sur 8. 1 على 8. بلون دومينو 1 على 8 pourcentage. بلون ريسيسيف héréditaire de jaune et de blanc donc 1 على 8. et بلون ريسيسيف héréditaire de jaune 1 على 8. هذا هو البورسنتاج. خاطر الخلايا في بعض الأحيان تبدل الأماكن. دونك هذا هو الخلاصة الريزلتا. ننتقلوا لتزاوج آخر، نلعبوا شوية خفيف. شعرنا 6 مينوت. دونك تزاوج آخر اللي هو تزاوج رقم 11 رقم 12 اللي هو جون مع جون بورتير بلون ريسيسيف. دونك هذا هو جون اكس. قلنا جون بورتير بلون ريسيسيف بي ال بلس بي ال. هنا التزاوج غادي يعطينا هذا التزاوج الاول. يعطينا هنا خلاصه جي بلس مع جي بلس بي ال بلس بي ال بلس. وغادي يعطينا جي بلس بي ال بلس مع جي بلس بي ال. غادي يعطينا 50% جون و50% جون بورتير بلون ريسيسيف. هذا التزاوج رقم 12. خلاص نروحوا التزاوج رقم 13. دونك التزاوج رقم 13 كاين بزاف تزاوج. جون اكس بلون ريسيسيف héréditaire de jaune. هذا هو جون بلون ريسيسيف. قلنا بلون ريسيسيف héréditaire de jaune بي ال بي ال. دونك غادي يعطينا هنايا هذه هي الريزلتا. انا نلعبو خفيف. دونك ريزلتا هي 100% jaune porteur blanc récessif. هذا هو التزاوج المثالي، التزاوج تاع الصح. هذا هو التزاوج تاع الصح. يليق نخدموا البلون مع الجون باش نخرجوا الجون بورتير بلون ريسيسيف، باش نخرجوا من بعد لو بلون ريسيسيف هيريديتير دو جون. خصنا نخدموا البلون ريسيسيف دائما مع الجون، والجون يكون انتونسيف. دونك خلاص روحوا تنقلوا تزاوج رقم 14. راني نلعبوا خفيف ان شاء الله. راهي 9 مينوت. التزاوج رقم 14 اللي هو جون مع بلون ريسيسيف هيريديتير جون اي بلون دومينو. حيتها باطل كنت نخليها. هاد العمليات حنا نديرو هكا باش نبينو. قلنا الجون بي ال هو جون هيريديتير دو بلون اي دو فوالا.
هذا بلون ريسيسيف هيريديتير دي جون اي دي بلون باسكو كاينه جينا جي بلس بي ال وهنا جي بلس جي بلس. دونك الخلاصه كالتالي جي بلس بي ال بلس بي ال، كاين جي بلس بي ال بلس اي بي ال. هنا عطاتنا دونك عطاتنا الخلاصه هي 50% جون بورتير بلون ريسيسيف و 50% بلون دومينون بورتير بلون ريسيسيف. سي بون. هذا هو التزاوج رقم 14. نتنقلوا تزاوج اخر وهو الاخير اللي هو تزاوج نمرو رقم 15 ما قبل الاخير 15. شفتوا 3 انواع تطويرات شحال درنا من التزاوج. دونك غادي نديرو بلون ريسيسيف هيريديتير دو جون مع بلون ريسيسيف هيريديتير دو جون. دونك هاكا التزاوج هذا هو بي ال. هذا التزاوج دونك يعطينا هنايا النتيجة كالتالي. نديرو بلون ريسيسيف مع بلون ريسيسيف دائما يعطينا بلون ريسيسيف 100%. خلاصة هذه هي 100% بلون ريسيسيف هيريديتير دو جون. وهذا التزاوج بلون ريسيسيف مع بلون ريسيسيف هيريديتير دو جون قلنا الواحد لازم يتجنبه باسكو العصفور من بعد غادي اللون الابيض تاعو ما يجيش مليح ويجي من بعد بتي طاي والجيل الاجيال الاخرى تجي صعيبه مريضه. دونك خلاص من هذه العمليه. دونك غادي نروحو التزاوج رقم 15. التزاوج رقم 16 هو الاخير اللي هو بلون ريسيسيف مع بلون ريسيسيف هيريديتير دو بلون ريسيسيف هيريديتير دو جون اي دو بلون اللي هي كالتالي بي ال. دونك هنايا غادي يعطينا 50% بلون ريسيسيف. دونك يعطينا 50% بلون ريسيسيف هيريديتير دو جون ويعطينا هنا 50% بلون ريسيسيف 50% 50% بلون ريسيسيف هيريديتير دو جون اي دو بلون. مي للعلم فقط كي نقولوا 50% يخرجوا 50% دي بلون ريسيسيف هيريديتير دو جون و 50% هيريديتير دو جون اي دو بلون، بصح ما تنجمش تفرق بيناتهم خاطر دايرين كيف. وين تعرف في لي زاكوبلمون في الاجيال اللي تجي اف 1 اف 2 اف 3 تماك تعرف وين هو الهيريديتير دو جون اي دو بلون هيريديتير دو جون. ان شاء الله نكون فدتكم في هذه المعلومه. هذا التزاوج هذا كذلك سي با لا بين التزاوج الاحسن غادي من بعد غادي ندير لكم في الجزء السادس. هذا درتها لكم هنا خفيف. التزاوج الاحسن اللي هو الاصفر بمعنى اصفر شمال اكس اصفر انتونسيف. راكم تعرفوا هاد العلامات اللي ديروا بلون ريسيسيف اكس جون انتونسيف. ولا كان سير بلون ريسيسيف شمال. والفرق بين باش بعض الناس راهم سقسوني تقدروا ثاني التزاوج الصحيح اللي هو بلون دومينون اكس جون. وتنتبهوا هنايا ما بين انتونسيف وشمال. هنا باغ اكزومبل سوا شمال سوا انتونسيف. كذلك لا ميم شوز
سوا انتونسيف تاع الجون. ولازم تردوا بالكم ما بين الانتونسيف والشمال. هو تزاوج الانسان لازم عليه ياخذ حذره من هذه الاشياء. دونك رانا كملنا كاع تزاوج ما بين الطائر الاصفر والطائر الابيض السائد والطائر الابيض المتنحي. بارك الله فيكم، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته، في حلقه اخرى، جزء اخر ان شاء الله. السلام عليكم.